لا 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 السلام. راه تقال العكر المرة دي غاية يا تكريتي النهاية كرواس. زعما يحس لي تقاح العكر سربيحه بدحيان ستوب لوح اسكا حوكا كاف حديد. هاتي اختار ردتو الورق وردتو العكر طوموبيل تاع كل العكوره ولينا الورق رتني نسرس يا ياك بعدا. السلام الكبيدات الفريزات الفريولات تيبخوشيني عزاني فوق النشنين. هاتي يا غيوم رقدنا حنا توحشتك والله الا زعمتي قوتنا ماني كانت كاملة بس دارونا نتمنى تكون بخير وعلى خير. المهم هاتي خطه توحيمه الدحور الا داحاتي تقسم ديال شعات تعرف مرا نسلا بيسين مرا سرت الوزراء الخنش اللي يا مرحافن غادي يحلس الخنش نكساوي الفرافر. المهم نرى لا بيسين هاد نعوم غصاد الجامع راه شوية خو مدنا دصرنا عايز كطو علوش عصا هاد نعوم حنا بيسين واحد وياح طيطاطيط وري لك رجت ولا برط ولا مرض واحد وياح طيطاطيط سكادر اسكطو علوش يا إما تفا لا دي تسخر نكا كلهم ما سرت مسكي تفا ليه لا دابا حكا لك الرندر وخضر ثاني قليل باقي ليه حتى تروان كرند ورات نفر واحد نحت قمي نحس زيد نسخرا مارشا الوالد نسكرا مارشا تمسكي كاد دار لك تيبعوا من كاد القيادة من كاد البنك من كاد دار وخضر ورتنوفي لا هات ايوا هات نزرتي نار تزكز حدا ندي نشتي قربيك شتي قربيك دو سكرت نزر الربيع فتاتي ودارت مغارتي امي كن الربيع نفس. المهم اش كيما راه تيتسخر ربي قليل نار كله يزيكزا وزور ار كله يفتو يا نضيض نكا ريحت ترضحت في المقدمة ولكن نحاول نتعاود يا نضيض نكا حد كيقول لي مور نجوز ريح قالت فرنسي زردي وانا كرحت دوكا دارت هي تسنغ حتى زور زرح كلها زوري كاع غير كنت مسكين قال غويت نحاسين نحاسين كله زورها ماهيش كاع. المهم مسكين حق بحث فرج حبيبي كاش كياكلوا مارقنان كيغي ورقنان اي لا كوبي رايت او سوات الراديو ايه تساولت. المهم تيران دات نعوم نكاتو بارسنا هاد التعوم حيت كتمون هدو غريب ياك تسنم ختا. المهم لا بيساتي اصلا رتهم حسن المايو ولكن قرد العرض حشومه هاد الكاميرا د اليوتيوب د الفاميلا د العائلة د الجر نعوم غاسلك ساوين شطف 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 راك نبرد نلعب دار السير كايوا نغليد سلاميس يا كانت قال الاخبار يلا في الجيجات في الجيجات يا في الجيجات التوحيمات طويل ريت تبان 4 اش تفولكي تفولكي راه فلام ترى البلا راه هما السحمان كيكيتكم زيميه غي تنتلا كلهم ما حنتكم زابلا غي دودار لا عندي كنا نرد لكم على الله الله يبارك كانت الزويج تحية وليف تزويج وليف ارتحت سيكيل ارتحت لي سوكليف رايس داحقس. والله باش ادور تجري قلت لي ايوا ها حنا وصلنا لل piscine. piscine راه كيسير الصوت باش تكون copyright يا راه كنت copyright بعد القرعة ديال الماء. شفتو انا عييت شبعت عومان، الحافظة راها كتعوم. دايرين بها الدراري الصغار. نكرا غينات نشلبرت تبرونزات بزاف يعني هاد المرض. نكر نكر مرش نعوم شوال الفريال ما رسمش هذا بديت الشاك بطاطا يقلع. شفت فدت شفت فدت تفغت تيقلع يوكا يا جاي شريني كاش، ولكن اي درت قرات الكاميرا عاد دغلي اللي غاصين راه يقول له عاد شبعناها عومان. نلقى صافي كنت كنت فوق ترى كنت فوق برونزايا كنت الا سكواسه تخصنا نتحي من لا غنمشيو نضربو دويره في البحر صافي، وغنرجعو نعومو شوية وغنمشيو في حالاتنا. نشريو غير شي كلاص كما شي شاح تكمل كنسختار ما يبرد. يلا خليكم معنا. ايوا ايوا حبو خصها هو الفيل اللي نخطا هذا البحر راح تليت. يلا يلا غرونا راني كريديت مشكوات البحر اللي هزلت خرجت لي الجو عايزه بس الجواب. يلا خليكم معنا نعرفوا سينو. ايوا ها سيدي والسيف الشيش سيدي والسيف وبالنش سيدي والسيف تبارك الله. كديك المرة عملنا في البحر نقدروا نعملوا في لابيس مرة يكون راحة ياك ياك انت راه تسنوتي هاد العوار ولا اني الكلب حرات ولا يسح صوت حاجياوي. هذا من هو مالي في راسك متنايس كان سميتو تسكني يا راه تسكني راه تسكني. ايوا هادو هما الاجواء في سيدي والسيف. يا زبكه كنتغزنت. المهم راه جينا لواحد القهوة شدوها في اللي كانت سميتها فانتي، وغنا ناكلو كسكسو مع اللبن حيت اصلا فطرنا وخرجنا. ايوا يا حفيظة واش كان ولا غير صدقني هي بريد كيحزون ليش يوك يوك ما صرت السيوف كنت برا ما غير اتى البحرايه ايسكين تشعكك كلشي عادي. كسكسو ولا سندات؟ كسكسو. صحتكم. المهم حفيظة تسكري كرا تفولوسين اساس نسكريان تشالنج ورنو فا والو. ربي عطرنا دار السير. داروا بنتي فلوسين سيدي واسيمه تايوان غادي. سي بارتي فلوسين تي فلوسين دابين. فلوسين زيق جات راك تي فلوسين تريسكي جيني. شوفوا مسكين نسند الميكا مش كسند لا 630 درهم كلشي والله بالجوج نت. الله يسخر الله يسخر وهذيك ديال كلشي 30 درهم. مش كارتري مش كاتري هذا في الفلوس الطولي تختان لي الدوار. هذا نحطوه في عرفتي حفيظة كتخاف من هادي. انا الصراحة déjà ركبت فيها مرة واحدة وما غاديش نعاود. بحال كتريد راه ترى حكيو ما مستركبين نركب ولكن دايرين مازال ما خدامش. امتى كتخدموا؟ 4 هات ولا غندير نور التريس. المهم 4 ما عرفتش واش غنساليو العمال ديك الوقيته اشكون ماما تكادا غويت نحسب ايام نتحروا ايام نسكت غير. اوا بنت كراد وري ريت الغمان. يلا وين بنت نروح. يلا يلا بركة صاحبتي. يلا هذه الجاية. انا راهي بينا نسكو الربعه نسدو السيرك، ولكن عرفتي مثل الزنينات في التلفزيون. هاد تعوبتي 1000 ريال 1000 ريال. علاش la piscine 30 درهم دابا 50 درهم الصغار والكبار. يلا بركاكم. يلا تعلم حتى صايب سينا غير كنزيد يلا بركاكم. شوفوا يا الخوت الضفر قداش. وريهم الضفر، وريو ليهم الضفر، وري ليهم الضفر. ما كيبانوش. زون الدجاج بابا السكاي وري تبان والو. هاتنيها. شوفوا الضفر، شوفوا يا ربي السلامة تغوص. يلا يلا بركاكم. يلا ربي. بهاد الايسي السود وكاين حنا دوشوكا اللي حدوش المريض كدا بغيت وا نسكا غنكاو شهر إمي كل عكريك وزون باش تدخل. المهم نكشم ديك الدار ولا غويت او تني وصباح كارتنا ويغصد ندان عمس الخاطر غصد نشكرتي ويا الصباح ان شاء الله تناو واحد وتمشكو. اوا باش اولي نخسر الخاطر اشكو ميت باش نعمس الخاطر بغصه باسكو يهديو ربي واحد والرداء شورا اشتا غير راه تسالح ولا دعوم. المهم صباح ان شاء الله راه تناوي كاين شوية الضو التليفون شوية سفلا عرفتي دي السويد وغيرت. المهم كاع تا رواتا غويت باش ادوري يخسر الخاطر نصنع تناوي ستاسيون اكست تلعب نلقى حي الشبعان نلعب نروح ندس يا راجل تكون ديالنا. يلا كوني غير ها توش تفغدتا يا بلا الزينين تيما كيهدنوش صافي. يلا بلا عمارت هاتاتاش ايه. ايوا ها حنايا جالسين كنتقهواو. كاين من هنا نوا حافظ نوا ها هما الدراري راه كيلعبوا دابا. وين المرضية تلفي ليلي النم. زبالين هو ولاني حرت ندير دكيس حبرس كلي راش قلت ام السويد نحرق صافي نحرق بوتحانوتنا الدارك شمعي نايمك ميا غني حاس لابيسين. شوف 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 ايوا ادم اش ايوا تكسا ما رزقت كذا غير فوني على بيسين خصها تسكح النهار يا ادم امجد وهي والشاشه وراء. ايوا المهم نتمنى دي حد الزري من النهار هادي الجوج فولكين تعاوما اللي حنشبعها. الله يشبع مان غصة دارت حنا كاين راه كاين واحد التحدي ان شاء الله يا انسكرين ان شاء الله نجيب الشيء. داروا كانت لي حس فلوسين 3 ايام 3 ايام هذا اللي حس فلوسين كيف كنتو فيه. ايوا شي comment زوين كنتمنى عجبكم هذا ال vlog هذا. كنحماقوا عليكم ومرحبا عاوتاني بالناس الجداد كنحماقوا عليكم. نسيت كل الصباح هو سكرنا قرين صوار وسكرنا عرفتي بكره الصباح ماشي نعمل نقشوش. يلا كوني هنا ربي الله يسحب ديالنا. سلامه اذا.